شنو وين رايح؟ مدرسة. المدرسة بدراجه؟ ايه. مو منعت الدراجة؟ وانا بدنا بالحبيبي. لا، شنو رايح؟ مخلي كتبك بايتات بالمدرسة يعني؟ لا، بالشغل. الكتب بالشغل؟ ايه. وين بالشغل؟ صف المدرسة. الكتب مخليهن بالشغل؟ ايه. اي شغل؟ مولد. انت تشتغل مولده؟ ايه. زين، احنا نشجعك على الشغل. ايه. بس هذا دلالة واشاره منك على انه انت ما جاي تقرا، ما تحضر. لا، بالمولد اقعد ماخذ راحتي. لا. اقدر. بالمولده. اي، اخذ راحتي. هذا الصريخ مال الجوز مالها، ماخذ راحتك بالبيت ما تاخذ راحتك؟ أيوة. شو اسمك؟ اذا انام ما اقدر. شو اسمك؟ موسى. موسى، تنام على صوت المولده بالبيت ما أنام تنام؟ وعلى كيف عليها. تقرا بصوت المولده إيه. بالبيت؟ صديقتي، بالهدوء صديقتي. ها. إيه. يعني هسه انت البارحة لا محضر ولا قاري لان كتبك بالمولده. لا، شلون؟ لا عاد شلون قريت؟ لا، شلون ساعة حضرت؟ امتحان ومحضر. شلون حضرت؟ حضرت بيها، ساعدني يا بالقرايه.